So today I'm gonna be showing you how to make slime. I'm gonna make pink slime, but you can use any color you want. So you'll need borax, water, glue, and food coloring. Let's get started. I already mixed the borax with the water. هذه هبالة بالشيء. ليش مالها؟ عادي هبالة هذه. ليش؟ القرآن؟ أنواع كثيرة. جميلة. القرآن ولا السكن في الدنيا؟ لا القرآن. لا السكن في الدنيا كمان. بس حلوة فيها عبرية ما هذه. ما هي كانتها إنجليزية. ولاد ابنها أقدم تعلموا. هاي شوف مثبتة هاي بدها. شايف؟ شوف أعطيك إياها تقراها معلش. معلش. النبي قرأت إيش على القرآن. كانوا يحفظوا القرآن زمان عشان هيك ذكائهم عالي. أما راحوا الإنجليز جابوا القرآن وحطوا المدارس الحديثة، فمو لو إنه هذا صحيح، بس هم شو دائما يصيروا زي المسلمين؟ أنا أكثر ناس تحفظ القرآن طلبان أكثر الناس. No. الطالع كمان طالع مع الله. صحيح بس طالبات ما حفظوا القرآن. نبيذة يا نبيذة. هذا لا الطفل ولا شيء. هذا الطفل يعادل شاب من زماننا في 30 من عمره. اللي حفظ يجيب من واحد القرآن. أشرب عمره 5 سنين وحافظ القرآن. هو لا مش عليه مثلا ما تحفظش القرآن. لا بس القرآن حلت كل مشاكل. بابا عم يصلوا هذول البنات. بنجي يعني. Now you put the food coloring in. Then mix it. The pink purple. Put with pink. It's sticking to me. Now it's looking like slime.
حبيبها الصبور. Now we're gonna need our hands. Oh, it's sticky. We have أظن معي رقم تلفون مبينة. I like that sound. Mm. ثلاث درجات مئوية. ثلاث درجات مئوية. مكاني الناس أوصل واحد ميل حقيقي. لا كلهم مكاني جنات أوصل. الله يجعل مأوانا. والله أحسن شهيد بعد. ستارة شو كتبوا الله رحمة آل سن. واحد كتب الله رحمة آل سن. الله يرحمه. الله رحمة آل سن. كل واحد يحط انه 100 واحد من عيالكم الارض وكله عليه. الله رحمة